بالحق انا كي تفرجت صراحة تعمل لي مشاكل، حبيت نعرف الاعلامي شكون. لا تعرفش روحك توا رزوقه؟ شنو؟ نسيت روحك؟ شنو نسيت روحي؟ نسيت؟ والله ما فهمت شنو نسيت روحي؟ نسيت؟ شبيك اذا تضحك مرات؟ بربي شنو نسيت روحي؟ كيفاش؟ نسيت روحك؟ شكون الاعلاميين اللي يحبوا يتفرجوا فيك privé؟ امان شكون؟ انت تعرف روحك؟ لا عاد ما تقوليش تقول عبد. انت تعرف روحك شنو رزوقه؟ شنو نعرف روحي؟ تقصد تنكر قدام الناس الكل؟ لا لا والله، لا والله نحكي بجدية والله. معناتها شكون؟ نفدك. لا تو يسخيبوا انا، قالوا لي بالكش انت يا ولدي، مانيش انا يا ولادي والله لاني انا. يكلموا فيا قالوا لي راهي تقصدك انت، مانيش انا. انا نشوفها على المباشر، انا نحب المباشر، انا نموت على المباشر، ما نحبش لا privé لا حل الكاميرا، لا انا ما نحبش هكاك، على المباشر في ظروف المباشر. يلا بربي شكون؟ لا ما نجمش نذكر. ما تنجمش تقول بالحق؟ نحتفظ. هو يعرف روحه كي يتفرج توا؟ هو يعرف روحه، بعث لي message على الانستغرام سبني فيه، ما خلى ما قال لي. يعني انا قعدت لانك انت صرحت بالشيء هذا. انا ما سميت حتى حد، قلت فما اعلامي كيما ينجم يكون من زوز هذوكم، كيما ينجم يكون حد اخر ما سميتوش. نجم تكون انت مثلا. ديما ترجع لي انا نرمين. يستحيل يستحيل. يلا.